شبو سمورة؟ مين مزعله؟ على العدوان ما طلع 700 800 بني ادم محتفلين بدمشق. وهلا الناس لازم ما يطلعوا، عم يضحكوا عليكم، يستغلوا صح انه كلامك. مر سنة 712. على سقوط النظام، بدهم يستغلوا انه انتم فرحانين بسقوط النظام، بيقدموه لل social media انه انتم مؤيدين لسلطه الشرع. لا تطلعوا، لا تشاركوا، احتفلوا ببيوتكم. كلنا فرحانين بسقوط النظام، لكن ما لنا فرحانين بهي السلطة وبهي الفوضى اللي عم تصير وهالبروباغندا. كلامه مليون بالمية صح سمير. احتفلوا بالبيوت خيو، بيحكي معكم بالشرق تجوا انتم بتعملوا بالغرب، نازلين ملايين على الساحات تحتفلوا هلا ليش؟ مشان يفكروكم انتم كملايين مع الشرع. اعملوا مثلي ومثل ما قال سمير، انا بحتفل بالبيت لعيونه. ها ايه، شفت شلون بسمراء؟ انا بسمع كلامك. هذا الزلمة مو قليل، عنده 5000 متابع على البث باليوتيوب و5000 مثلهم على الفيسبوك، يعني مو قليل ابدا. احمد الشرع الكل بتابعه، فليش انتو كشعب سوري عم بتجاكروه مجاكرة لهالزلمة؟ يعني امركم غريب، عم تعملوا حركات فيها قلة حيا. زلمة عم بيقول لكم احتفلوا بالبيت، تنزلوا بالملايين على الساحات، على ساحة الأمويين وعلى ساحة سعد الله الجابري وبحماة وباللاذقية وبحمص. يعني الشغلة قلبت بالضد. يعني شي مرة لا تزعلوا واحتفلوا بالبيت. أبو سمرة، بتتذكر قبل ما تحرر سوريا بشوي لما صرت تقول إدلب راجع لحضن النظام، وطلعت وقلت لك سوريا رح تجي لحضن إدلب، وصرت تتمسخر وتحكي وإلى آخره، ويومين ويومين والنظام رح يسلم إدلب، ويا قسد إذا في عندكم مناطق سلموها للنظام واسمعوا مني وإلى آخره. وشلون رجع الوطن كله لحضن إدلب، وشلون الثورة انتصرت في كل الوطن. هلأ كمان بدي أقول لك كلمتين، حطهم حلقة بإذنك، حلقة بإذنك، مع إنه ما بيلبق لك الحلقة بس مشيها. فترة صغيرة كتير يا أبو سمرة، فترة كتير صغيرة رح ينتهوا جماعتك عسكريا وسياسيا، وراح تبسط جرابات أنت، وإذا ما بسطت جرابات رح ترجع لفريق ABC Music اللي عملته من زمان، وسميت حالك سامو، وهواياتك السيارات، وأكلك المفضل الأكل التركي. مفكرنا نسيانين يعني؟ فترة صغيرة أبو سمرة، ماشي روحي، أنا معك. الشعب عم جاكرك مجاكرة. اليوم أنت قلت لهم احتفلوا بالبيوت، نازلين ملايين. هلا بفكروهم كل هالملايين مع الشرع، دي بقى ما بيعرفوا انه هدول الملايين طالعين يحتفلوا بالنصر، بس هن بيكرهوا الشرع بنفس الوقت. وبنعرف انه انت يعني بصراحة بتحتفل بالبيت هلا بانتصار الثورة السورية، هذا الشيء معروف عنك، ثورجي ابا عن جد. ولك مثل ما قلت لك فترة صغيرة، ماشي سمير متيني، فترة صغيرة وجماعتك سياسيا وعسكريا bye bye. فريق ABC Music ناطرك ابو سمرة. تحياتي.